أبنائي وبناتي طلبة وطالبات الصف الأول الإعدادي، إن شاء الله من خلال الفيديو ده هنكمل مع بعض المهام الأسبوعية للأسبوع الرابع للصف الأول الإعدادي الترم الثاني يونت 8 الوحدة الثامنة اللي هي بعنوان نيو لايف in old cities، يعني الحياة الجديدة في المدن القديمة. أول سؤال معانا بيقول choose the correct answer، اختار الإجابة الصحيحة. نمبر 1 my cell phone يعني التليفون بتاعي is not it doesn't have any modern apps يعني تطبيقات، يعني ما فيهوش تطبيقات أو لا يوجد به أي تطبيقات حديثة. يبقى التليفون ده ليزي ولا outdated ولا مودرن ولا بلايفول؟ طبعا ليزي يعني كسول او كسلان، outdated يعني خارج التحديث يعني مش متحدث يعني، ولا مودرن حديث، ولا بلايفول يعني مرح. طبعا هنا هتبقى outdated. نمبر 2 they are building a subway يعني طريق فرعي. they are build يعني يبني. near my house بالقرب من المنزل. station محطة ولا تراك ممر ولا سايد ووك طريق جانبي ولا بلاتفورم رصيف؟ طبعا يبقى they are building a station. subway station يعني محطة فرعية. نمبر 3 my dad's car سيارة بابا is in the underground يعني تحت الأرض. بورت ميناء، transportation نقل، باركينج موقف أو اللي هو جراج لركن السيارات، ولا ايربورت مطار؟ طبعا يبقى باركينج underground باركينج. نمبر 4 waiting for a long time الانتظار لفترة طويلة. نقط مي بالنسبة لي يعني I really hate that يعني يكره، يعني أنا بكره دوت. improves يحسن، ولا بازرس بيضايقني، ولا اوفرس يعرض، ولا بروتكتس يحمي؟ طبعا هنا يبقى بازرس مي. يبقى waiting for a lot of time يعني انتظار وقت كثير، بازرس مي بيضايقني، I really hate that أنا بتضايق من الانتظار لفترة طويلة. نمبر 5 I think أعتقد the train القطار is the safest mean of يعني القطار ده آمن safe يعني آمن وسيلة لي. conversation المحافظة، ولا population السكان، ولا station محطة، ولا transportation النقل؟ طبعا لآمن وسيلة من وسائل النقل transportation. نمبر 6 while I know the birds while طبعا بيجي بعديها ماضي مستمر، والماضي المستمر بيتكون من was أو were زائد الفعل زائد ing. while I know the birds الطيور زي suddenly flew away هي طارت، هي فجأة طارت. watch was watching watched were watching طبعا هنا ال I تبقى was watching. نمبر 7 we were watching a movie احنا كنا بنشاهد فيلم. when طبعا بيجي بعديها ماضي بسيط وقبلها ماضي مستمر، ده الماضي المستمر، يبقى يجي بعدها ماضي بسيط، يبقى هنا stopped working. يبقى هنا we were watching a movie when the internet stopped working. نمبر 8 she was drawing a picture كانت بترسم صورة while بينما her brother أخوها، طبعا ده حدثين بيتموا مع بعض في نفس الوقت، يبقى ماضي مستمر وماضي مستمر، يبقى was playing. نمبر 9 I was reading a book كنت أقرأ كتاب my mom called me for dinner. طبعا هنا ده ماضي مستمر اللي هو was reading، يبقى يجي بعديه طبعا، وهنا ده ماضي بسيط يبقى هنستخدم قاعدة when، لأن when طبعا بيجي بعديها ماضي بسيط. while I was selling food بينما كنت أبيع الطعام، طبعا أنا was selling ده الماضي المستمر، عايزين الماضي البسيط، يبقى people الناس over to walk not just buy food، يبقى هنا came over. هنروح بعد كده للأداة المنزلية. أول سؤال معانا بيقول choose the correct answer، اختار الإجابة الصحيحة from A B C or D. scientists العلماء were not by the new discovery يعني اكتشاف. it was really amazing هو فعلا كان مذهل. هنا fascinated معناها ان هم انبهروا بالاكتشاف الجديد، ولا careful حريص، ولا disappointed محبط، ولا giant يعني عملاق؟ طبعا هنا تبقى were fascinated يعني انبهروا بالاكتشاف الجديد. it was really amazing هو كان فعلا مذهل، يبقى fascinated يعني انبهروا. نمبر 2 the castle القلعة، طبعا هنا حرف التي silent. the castle is a strong نقط built بني to protect the city protect يعني يحمي، وتو هنا معناها لكي، يبقى لكي يحمي المدينة. structure مبنى، ولا بري جراوند ملعب، ولا سوينج أرجوحة، ولا أكشن يعني حدث أو حركة؟ طبعا هنا تبقى إيه structure يعني مبنى، يبقى the castle is a strong structure مبنى أو بناء قوي built بني to protect the city يعني لكي يحمي المدينة. نمبر 3 when she was a child عندما كانت طفلة صغيرة she liked playing كانت بتحب تلعب on the fountain يعني النافورة، ولا swing الأرجوحة، ولا جورنال يوميات، ولا work عمل؟ طبعا هنا تبقى swing اللي هو الأرجوحة أو المرجحة اللي هي بتتمرجع عليها يعني، يبقى when she was a child she liked playing on the swing. نمبر 4 life in the countryside الحياة في الريف is very not without a lot of noise
بدون الكثير من الضوضاء اند سموك. يبقى الحياة في الريف dangerous خطيرة، busy مشغولة أو مزدحمة، ولا peaceful هادئة، ولا lazy كسلانة. طبعا هنا يبقى ايه peaceful يعني هادئة. دينا and داني are not they were born يعني ولدوا at the same يعني نفس the same time في نفس الوقت. يبقى تيم وورك هما كانوا عمل جماعي، ولا كلاس ميتس زملاء في الفصل، ولا ديفرنت مختلفين، ولا توينس توأم. طبعا يبقى توينس يعني ايه توأم. نمبر 6 when I not up on Sunday it was raining. طبعا it was raining ده زمن اللي هو الماضي المستمر اللي هو بيتكون من was او were زائد الفعل زائد ing، وبين بيجي بعدها ماضي بسيط. يبقى الماضي البسيط هنا get was getting got ولا gets. طبعا هنا تبقى got. يبقى when I got up on Sunday it was raining heavily. كانت بتمطر heavily يعني بغزارة. Number 7 we were not while dad was working on laptop. طبعا هنا while بيجي بعديها ماضي مستمر، وماضي مستمر لما يكون الحدثين شغالين مع بعض في نفس الوقت. يعني هنا طبعا were طبعا بيجي بعدها الفعل زائد ing، يبقى اننا while we were studying. Number 8 the baby الطفل نقط his first word كلمته الأولى while they were playing with him بينما كان يلعبون معه. طبعا while هنا جت اهيت ويجي بعدها ماضي مستمر اللي هو were playing، يبقى عايزين الماضي البسيط طبعا اللي هو ايه اللي هو said. Number 9 they were having breakfast كانوا يتناولون الافطار when their dad. طبعا هنا when بيجي بعدها ماضي بسيط يبقى when their dad left اللي هو الماضي من leave. Number 10 the bell rang الجرس رن the students طلاب were doing ده ماضي مستمر، were doing an experiment كان بيعملوا تجربة في المعمل. طبعا هنا يبقى ايه while عشان while بيجي بعدها ماضي مستمر وقبلها ماضي بسيط. بعد كده ننتقل للتقييم الأسبوعي. التقييم الأسبوعي الرابع للوحدة الثامنة Unit 8 New Life in Old Cities. طبعا هو جايب باراجراف write a paragraph of 5 lines من 5 أسطر on the impact يعني تأثير of your city مدينتك on the environment على البيئة. هنشوف مع بعض باراجراف عن تأثير المدينة على البيئة. The impact of our city on the environment يعني تأثير مدينتنا على البيئة. Our city المدينة has positive لديها تأثير إيجابي and negative effects يعني لديها تأثيرات إيجابية وسلبية. negative يعني سلبي وpositive يعني إيجابي on the environment على البيئة. Our city المدينة was different كانت مختلفة in the past في الماضي. There were a lot of trees كانت توجد الكثير من الأشجار green spaces مساحات خضراء and clean air وهواء نظيف. Now الآن there are too many buildings توجد الكثير من المباني and fewer trees وأشجار قليلة. Birds الطيور and animals have lost their homes تركوا منازلهم أو فقدوا منازلهم. يعني الطيور والحيوانات فقدوا منازلهم. Traffic and pollution يعني المرور والتلوث have increased ازداد because more people لأن Traffic and pollution have increased يعني المرور والتلوث have increased ازداد because more people live here لأن كثير من الناس بيعيشوا هنا. The air الهواء is not as fresh as before ليس نظيف كما من قبل. We need to think about the future نحتاج أن نفكر في المستقبل and protect ونحمي nature الطبيعة. We should plant more trees يجب النظر على الكثير من الأشجار and make our city clean ونجعل المدينة نظيفة. If we take care of our nature لو خدنا بالنا من الطبيعة ولو اعتنينا بالطبيعة our city المدينة will be the best place هتبقى أحسن مكان. بعد كده الباراجراف التاني write a paragraph of 5 lines on your city مدينتك. هنكتب باراجراف عن المدينة اللي انت بتعيش فيها ونشوف مع بعض باراجراف عن المدينة اللي احنا بنعيش فيها. my city يعني مدينتي. I live in بني سويف أنا عايش في بني سويف. it's my city إنها مدينتي. it's south of Cairo إنها جنوب القاهرة. بني سويف is calm and nice يعني بني سويف مدينة هادئة وجميلة. we are proud of that يعني فخورين بذلك. The weather is fine الطقس جميل. every year كل عام a lot of tourists الكثير من السياح come to visit it بيأتوا يزوروها to enjoy its fine weather استمتعوا بطقسها الجميل. the people الناس are kind and friendly الناس طيبين وودودين. there are a lot of interesting places توجد من الكثير من الأماكن الجميلة أو الشيقة. you can come and visit a lot of interesting places. بني سويف has a great history بني سويف لديها تاريخ and culture وثقافة. I love my city so much وأحب مدينتي جدا. الباراجراف الثالث how to help the environment كيف تساعد البيئة. helping the environment is very important مساعدة البيئة مهم جدا. there are many ways توجد الكثير من الطرق to help the environment لتساعد البيئة. we should print يجب أن نطبع on both sides of paper على جانبي الورقة to reduce waste لنقلل النفايات. we should use clean energy يجب أن نستخدم الطاقة النظيفة to reduce pollution لنقلل التلوث.
when you go to school عندما تذهب المدرسة you can cycle or walk to school ممكن تذهب إلى المدرسة بالدراجة أو مشي بدلا من المواصلات، لأن المواصلات طبعا بتسبب التلوث. planting more trees زراعة كثير من الأشجار is necessary ضروري because they absorb كربون دايوكسيد بتمتص ثاني أكسيد الكربون and enable people بتمكن الناس enjoy fresh air أن نستمتع بالهواء النقي. في النهاية يا ريت لو كان عجبك الفيديو ما تنساش تدعمنا وعمل سبسكرايب للقناة وعمل إعجاب بالفيديو وعمل شير ليصل لأكبر عدد من الطلاب. شكرا لكم، كان معكم سعيد سالم.